السلام عليكم الاخوان، صحة بخير لاباس. عندنا اليوم غنخدمو واحد كيتشارج كيما تشوفو عندنا هنا. عندنا في اللوجيغرام هنايا عندنا الموتور الاول، الموتور الثاني. الموتور الاول ديماراج ديريكت، الموتور الثاني ديماراج ايطوال تريونغل. عندنا اون فوا نضغطو على المارش ديمارينا الموتور الاول واحد 3 زور، 3 السوايع. من بعد اوتوماتيكمون فاش تسالي هذيك 3 السوايع غيسكت لينا الموتور الاول ويديمار لينا الموتور الثاني اطوال تريونغل. من بعد ما نضغطو على الاري غدوز واحد 4 السوايع اللي يسكت لينا الموتور الثاني. غنديرو شيمات كوموند كيما تشوفو هنا. ناخدو باس رولي تيرميك تاع الموتور الاول، رولي تيرميك تاع الموتور الثاني. F1 F2 ديما لا رولي تيرميك تنقطوها 95 96 96. عندنا لا ريزيرجونس، عندنا لا ريزيرجونس نديرو هنا. بعد نديرو لاري بعد المارش. اون فوا نضغطو على المارش خاصو يخدم لينا الموتور الاول. نديرو المانتيان تاعو 13 14. ندير واحد كونتاكتور هنا نوتر، كونتاكتور نسميوه KM1. هذا نديرو فوق واحد رولي طومبوريزي اون دولاي او طرافاي، هو اللي يحسب لينا واحد 3 سوايع. الموتور الاول ديماراج ديريكت ياك. ناخدو واحد كونتاكت فيرمي تاع رولي طومبوريزي اون دولاي اوفير. من بعد دوز هاديك 3 سوايع يتسد لينا داك الكونتاكتور باش يخدم لينا الموتور الثاني، نسميو KM1. غنديرو ليه المانتيان تاعو 13 14. نديرو واحد كونتاكتور نسميوه KA. عندنا هنا النوتر نديرو بحال هاد الشكل. KA نحطو فوق واحد رولي طومبوريزي روبو فدولاي وفدولاي. من بعد فاش يقطع الضغط على اللاكا يجلس واحد يحسب واحد 4 السوايع 4 زيرو. غنديرو اون باراليل معاه واحد الكونتاكتور هذا نسميوه KA1، هذا نسميوه KA. ونديرو هنا الفيرمي تاعو KA، حيت اون فوا التكسيت هذا يحسب لينا واحد 3 سوايع. من بعد يتسد هذا، اون فوا يتسد هذا التكسيت هذا خاصو يقطع على هذا وداكشي اللي عندنا هنا. اون فوا يضغط على المارش يجلس واحد 3 سوايع، اون فوا دوز 3 سوايع يقطع على هذا ويخدم الثاني هي هاديك.
اون فوا يتيكسيتا هذا يجلس واحد 3 سوايع يتسد هذا، يتيكسيتا هذا ويتيكسيتا هذا تاع كا ان اللي يخدم لينا الموطور التاني. نجيبو الكونتاكت فيرمي تاع كا ان من قبل لاري، حيت اون فوا يقطع يجلس لينا خدام واحد 4 سوايع طوال طريونكل. داكشي نجيبوه من فوق لاري، كونتاكت فيرمي تاع اوردولاي كا ان لا حسب لينا 4 سوايع. اون فوا يتيكسيتا هذا يتيكسيتا لينا يتسد لينا هاد الكونتاكتور ويخدم لينا اطوال طريونكل. عندنا واحد الكونتاكت تاع لا لين نسميوه KM2، هو اللي يحول لينا من ليطوال طريونكل. نحطو فوق واحد غولي طومبوريزي وندولاي تاع الموتور الثاني. ياك وندي هنا اطوال يدوز لينا ليطوال من بعد طريونكل. عندنا اطوال هنا فيرمي تاع KM2، كونتاكت تاع الفروياج KM طريونكل، كونتاكت نسميوه كونتاكتور KM اطوال. هادي ديما الشيما تاع اطوال طريونكل ديما تترسم هكدا، حفظوها كاع نتوما ونوريوسكم. KM2 هنا الكونتاكتور فيرمي تاع KM اطوال، هنا الفروياج KM اطوال KM طريونكل تتقلبهم على ود الفروياج. هنا الكونتاكتور تاع طريونكل، هاد KM طريونكل. عندنا اف تيكسيتا هذا تيتسد هذا التيكسيتا هذا تاع لا لين اللي يدوز لي تيحسب لينا واحد 3 سكوند باش يحول لينا من الاطوال طريونكل. تيكسيتا لينا هذا تيكسيتا مع الاطوال تيكسيتا هذا وهذا في نفس الوقت. اون فوا تيجلس واحد الطون تيسكت لينا الاطوال وتيدوز لينا الطريونكل وتيبقى ميكسيتا طريونكل ديز طريونكل. اون فوا تضغط على لاري تيدي ديكسيتا هذا تيبدا يحسب لينا هذا 4 سوايع. تيدي ديكسيتا هذا تيبدا يحسب لينا هذا 4 سوايع، تيبقى شاد تتدوز هاديك 4 سوايع. من بعد تيتحل هاد الكونتاكت وتيرجع لليطا انيسيال تاعو. انا نعاود نشرح لكم في شيما قادة على هكدا، خليكم معنا. كما تشوفوا عندنا هنا في اللوجيكرام عندنا ديماراج ديريكت بالنسبه للموتور الاول وديماراج اطوال طريونكل بالنسبه للموتور الثاني. فنضغطوا على المارش يجلس لينا واحد 3 سوايع، من بعد تيسكت الموتور الاول، من بعد تيخدم لينا الموتور الثاني ديماراج اطوال طريونكل. من بعد تنضغطوا على لاري تيجلس لينا واحد 4 سوايع الموتور الثاني خدام، من بعد يسكت اوتوماتيكمون. عندنا في الشيما دو بويسونس شيما دو كوموند هنايا فاز رولي تيرميك تاع الموتور الاول. الموتور الثاني اري دورجونس على ود سيكوريتي الا وقعت شي حاجه تضغط على اري ديرجونس. عندنا الاري، عندنا المارش. اون فوا تنضغطو على المارش تيكسيتي لنا KM1. اون فوا تيكسيتا KM1 تيبدا يحسب لينا رولي طومبوريزي تاعو واحد 3 سوايع، تيبقى خدام الموتور الاول. اون فوا تدوز هاديك 3 سوايع اون فوا تدوز هاديك 3 سوايع
تتسد لينا هاد الكونتاكتور KM1. تتسد لينا الكونتاكتور KM1. تيشد المانتيا تاعو تيكسيتا لينا KA1. تيكسيتا معاه KA كونتاكتور KA. اون فوا تيكسيتا هذا تيقطع لينا على الموتور الاول و تيديماري لينا الموتور الثاني. اون فوا تيكسيتا هذا KA تسد مع هاد الكونتاكتور. تنجيبو هاد الكونتاكتور فوق لاغي ديرجونس، فوق لاغي، باش اون فوا ضغطنا على لاغي يبقى هذا دايز ليه الضو خدام لينا ديماراج ايطوال. تتدوز هاديك 4 سوايع هذا باش يقطع لينا على هذا. المهم اون فوا تتسد على هذا تتسد هذا تخدم لينا ديماراج ايطوال تريونغل. تتسد لينا تاع لا لين KM2. اول شي يحول لينا من ايطوال لتريونغل. تخدم لينا تاع لا لين تخدم لينا ايطوال واحد سيغتان طون، واحد 3 سكوند تيدوز لينا التريونغل. تيبقى خدام الموتور واحد 4 سوايع. تيبقى خدام الموتور. اون فوا تنضغطو على الاري تيبدا يحسب لينا هاد الرولي طومبوريزي 4 سوايع. تيبقى يحسب لينا 4 سوايع. من بعد تدوز هاديك 4 سوايع تديكلونش. اون فوا تنضغطو على لاغي تيديكسيتا لينا هاد الكونتاكتور هذا. تيبقى هذا شاد في بلاصتو اكسيتي 4 سوايع. اون فوا تدوز هاديك 4 سوايع تيتحل. اون فوا تيتحل تيكسيتا لينا الموتور يسكت لينا الموتور الثاني. هادشي اللي كاين. شكرا.